up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. Oh, all you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and clear my throat. السلام عليكم خواتي، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم تلاقينا في فلوج جديد وسبيسيال وبيزار. ديجا راح نبدا من البالكون. دونك كنت درت لكم ديجا من قبل الفلوج هذاك تاع بيتي الجديد، بيتي السعيد، لا بيتي ما نعرفش كيفاه. الفلوج هذاك بزاف تحت في لي كومونتير قلتوا لي ديرنا من بعد روم تور كي تفرزوا الدار يدو. من بعد انا ما قعدتش مع لي فواياج ومع القرايه ومع الخدمه، وهكا كل دار مازالت مش مفروزه. وكنت ديتكم معايا قلت لكم بلي محوس نعدل البالكون نديرو في الستيل هذا. الشومبر تاعي هاي كيف راح نديرها الستيل هذاك نواري بلون تمسكرات هادو. دونك اليوم جو مسوي ديالها ما نديرلكمش تحويسه في دارنا تقرعيجه تشوفوا داري ابري كيف راهي مفروزه. باي ذا واي لا كاليتي اليوم راهي 8K، رانا نتحضروا خويا نطوروا. راني قاعد نصور بالتليفون باش تعطيوني ثاني رايكم في التعليقات. دونك نبداو. البالكون تاعنا فيه دو بارتي. هذا البالكون الاول، البالكون دوزيام اللي قدام الكوزينه. البالكون الاول هذا وين نفطروا الصباح، في طابل هكذا فيه شويه ديكوراسيون كاع بالحجر والتمسكيرات هادو والعضا هادو ارتيفيسيال كرسي كذا. وانا هاك تفطر. كنت انا قلت لكم من قبل نشري هذاك الحشيش الاخضر كما تشوفوا في دار جواد. فينالمون كي شريتو لقيتو يابس الحشيش هاو كيفاه جاي. داك قلت لكم حاطين فوق القش خاطرش فريمون تحطوا رجليكم هكذا يوجع. وهذه مازلنا ما انستاليناهاش. وقدامها هذه تاع الباربيكيو. دونك هذا البالكون الاول. هذا البالكون ثاني حاجه دركا راح نكونسونطريو بوكو بليس على لا شومبر تاعي. اول بياس هنايا كاينه الصالون ومن بعد نروحو ديريكتومون لا شومبر تاعي. اهم حاجه فيه هو الكليك كلاك هذا قدامو بتي طابلو مقابلو. اهم حاجه اللي هي التلفزيون اللي فيه البلاي. فوالا هادو دي غارنيتور تاع صاحبي فريد. فوالا هذا الكاسك تاع البلاي، هذا بلاي 4. فوالا هنا جوست باش نلعبوا فيها ميزان اون كاتب توسوس. هادو حوايج راح نركبوهم جد، مازال ما كفاناش الوقت باش نركبوهم. دونك هذا الصالون. دونك الانستالاسيون تاع بزاف حوايج. فوالا انتو كمان ما نوتيليزيوهش بزاف. دونك نديكم التروازيام بيس اللي هي لا شومبر. فوالا دونك تخرجوا من الصالون تلقاو الكولوار هذا يربط ما بين الباب تاع الدخله. فوالا ويربط مع الكوزينه والشومبرا تاعي. كاين ثاني في الكولوار هذا البلاكار نحطو فيه ثاني حوايج تاع الشتا اللي ما نوتيليزيوهمش، لي فاست الكبار والحوايج ما نوتيليزيوهمش كاريمون. الصال دابا ما نديرش راح نعطيكم لكم فيه اون توكا. ومن بعد تلقاو البورت شوسور هذه اللي حاطين فيها الصبابط اللي نوتيليزيوهم يوميا. الحوايج اللي ما نوتيليزيوهمش ولا الصبابط اللي ما نوتيليزيوهمش مخبيهم في البلاكار الدوزيام. عندكم منا الكوزينه فيها من هنا وين طيبوا الميكرووند والتوستر هذاك والماعن. منا الكويزينيير فوقها لاهوت. ومنا عندكم هاو الفريجيدير. ومنا الدوزيام بالكون. دونك الدوزيام بالكون هذا واش فيه كنت وريتو لكم ديجا في الفلوق هذاك تاع يوم عرفه. كي صمنا وفطرنا لهنايا. في حاشكم هاد الكوباله. منا جاي هو شويه كبير بزاف على الاخر. يطل منا على هاد الشجر. ومنا واحد ستريت هكذا. ومنا طريق خلاف. كنا تاني كاين وين كاريو منا كاين في هادو لي لوميير كنت تاني وريتهم لكم ملاح بزاف كيشعلوا في الليل ويديروا واحد لومبيونس باهيه. منا شويه دي كارطون تاع حوايج اللي شريناهم مازلنا ما رجعناهمش. فوالا اون توكا مليناش نوتيليزيو بزاف سي باسكو البرد. دركا اهم بياس في الدار اللي هي لا شومبر تاعي. فوالا دونك لا شومبر تاعي جاي جوست قدام الكوزينه. شوف علاه نشتي الماكله بزاف. نشرح لكم لا شومبر تاعي ابري واش فيها. كما قلت لكم من قبل اعتمدت لي دو كولور اللي هو نواري بلون وشويه غري. ولو تام كنت حاط بزاف حوايج تاع نيويورك سيتي. دونك قلت لكم هي المدينه اللي فريمون نشتيها. حطيت هذه تاع برودواي، حطيت هذه ثاني تاع تايم سكوير باك. خلاص هادو دي طابلو شريتهم. كاين اللي شريتهم من امازون وكاين اللي شريتهم من فيلاج دي فالور. كاين هذاك ثاني فوالا هاك في جاي هذا. وكاين هذا
هذا سي مون بريفيري خاطر ماكش جاي كليبري جو سي با سكو بالكم. المهم هذا سيتي ان كادو تاع واحد الطفله، درت لي هذا ودرت لي معاه واحد الكاسكه شرب فيه الحليب، اشاك فوا نحط فيه الحليب يخرجوا تصاوري. واي نرجعوا لا شومبر. دونك لا شومبر تاعي قلت لكم واش فيها. اول حاجه السرير هذا اللي كان شفيتو نهار نقلنا بعد ورحت شريته، طيشت هذاك القديم لي كوين. فوالا فيه بتيت هذه اللي حاطينها يجي فوقها بعد كري قلت لكم كانوا يديروا دوك السراع العاليين، دوكا عاد هذه لا مود يجيو هكذا واطيين. فوالا ابار سا ميم في المخاد والغلافات بار كوينسيدونس طاحت فيه من نيويورك. فوالا عطاوني دوبل، كاين وحيده مخبيين. فوالا بالنسبه هذا السرير قدامي كاينه بتيت طابل هكذا واش حاط فيها حاط الحوايج نيسيسير تاعي. عندكم لهنايا كوارتي، لي كارت تاعي، التليفون تاعي، هذا سي ان كيتمان. فوالا والبيسي اللي نقرا به، وبيان سور ادواتي وكتاباتي اللي نقرا بهم. بيان سور ماهمش هادو كامل بزاف راهم مخبيين هنايا في البلاكار. هنا دوزيام بيسي اللي جبتو معايا من الجزائر، هذه اللي فيها لي بابي تاعي، منها لي بروسي لي زاموند، هذوك الحوايج اللي فريمون نيسيسير. انا على حطيتهم هكا قدام عيني باش ما ننساهمش اونكا توصل لا دات ديشيونس تاعهم ولا. هنا الحوايج اللي نوتيليزيهم كوتيديان في لونطرينمون، الكرياتين، ليكستاند، البيسيا بلوتو ولوميغا 3. هذه لا طابل الاولى. منها واحد الرالونج خرج هكذا توصل حتى لهنا باش ما نكثرش الخيوط، ويخرجوا منها لي شارجور اللي نحتاجهم تاع التليفون الاول ونرحت وتاع التليفون الدوزيام. فوالا وخيط يروح من هيتا خلاص يوصلك للطابله الدوزيام، يخرج منه الشارجور تاع البي سي اللي هو هذا. فوالا هذه اللي كان شفيتو معايا شريناها من فيلاج دي فالور، لومب اللي كي نحب نقرا بوكان ولا نشعلها. هذه نحط فيها القهوه اللي نحب نديها معايا، ولا في الليل باش مبقاش رايح جاي الكوزينه نحط فيها القهوه. هذه تقاردي السخانه، شريتها من كوشتار ولا دولار والله ما شفيت. هذا الكاسك تاعي تاع لونطرينمون تاني في الليل دي فوا نحب نتفرج به. هذا شريته من تومي هيل فيجر نهار رحت لتورونتو، اللي تفرجوا لي فلوغ تاعي شافوني منين شريتو اكزاكت. فوالا مازال بيت الصلات. هنا الطابل هذه شريتها ب 15 دولار. هذه الطابل فريمون يوتيل، بتي طابل ما باش يعيطوا لها. فوالا دورك اي حاجه تحتاجها دور. واش فيها لا طابل هذه؟ فيها اهم حاجه اللي هي المصحف. دونك اول حاجه واش فيها؟ فيها لي سوان تاعي لي بارفان. عندكم انا نوتيليزي سوفاج سوا في الديودورون سوا في البارفان. عندكم هذه حكيت لكم ديجا عليها من قبل تاع لا بارب، هادو لي سوان تاع الشعر. عندكم هادو تاع لا بارب والدوك كنت نعتها لكم ديجا في الستوري تاعي تاع انستغرام، شرحت لكم واش يديروا بها. هذه بور تريتمون تاع اللحيه. عندكم هذه وعندكم الاخر كريم هيدراتونت هذه نوتيليزيها بلوتو كوم شامبوان. هذه فوالا. تاني حاجه هادو عندكم تشعر دي بوماد. فوالا منها لي ستيك وتمسخرات هذوك، منها حوايج نورمال. هنا الفيكساتور تاع الشعر هذاك لوريال اللي كنت تاني نعتو لكم. هنا اونكا وجعني راسي في الليل ولا الساعه تاعي لي كارت. وهذه باتيكس اونكا ما تدريش نحتاجها في حاجه سيتو. هذا واش كاين في لاطابل هذه. فوالا هذه دوزيام طابل. حاشاكم هنا مداير بتيت بوبال نوار هكذا اونكا في الليل كنت ناكل ولا نطيش فيها لهنا. دابجود بيان سور ما نخليهاش هكذا، ندير لها ساشي نوار ولا باش تجيني نلم الساشي برك ونطيشها. فوالا نحط فيها حاشاكم القش تاعي المسك قبل ما نديه لافيسال، نلمو هنايا ومن بعد نديه. كاينه جوست وراها هذيك برميز. فوالا ما فيش دير ريحه قلت ثاني مصلح جو سي با واش دير اكزاكت. اي فوالا هادو لي دو طابل. نرجعو التيلي هنايا عندكم راهم 58 بوس. شريتو عام اول في الفلوق تاعي تاع بلاك فرايداي، تلقاوني منين شريتو اكزاكت. سي فريمون كبير. هو دوكا ما تشوفوش دوكا بالوايد نورمالمون راهو هكذا. فوالا فريمون كبير. اي واحد جا للشومبره تاعي قال لي التلفزيون فريمون كبير، وانا سا مو فا نشتي حاجه كيما هكذا. كاليتي تاعو 4K anyway. هنا التيليكومون تاعو. هادو اللي كان شريتهم من دولارامون شمع مالغري دوك ما يوتيليزيتهم. شريت وحده بيضاء وحده نوار. فوالا من تحتها كاين بلوز امبورطون تحت الطابله تاع التلفزيون. دونك اول حاجه اللي هنا في الجنب كاينه الكاميرا كانون تاعي اللي نصور بها، هذه تاع لي فوتو. هذه هنا الكاميرا وهنايا لوبجيكتيف هذاك 300 تاعها. فوالا هذا يجي شويه كبير بالحوايج البعاد، وهذا ها ولا 1855 سامبل كلاس. هذه الكاميرا الاولى. منها فيها لي ديسك دور اكسترن اللي نفرغ فيهم حوايجها. منا عندكم لي بواطي. انا يا خويا نحب الباكاجين، نحب نغارديهم سوفونير. دونك هذا تاع الاس 20 بلس تليفون اللي شريته كي غير البا تاعو. هذا الا 70 اللي قبلو. فوالا وهذا اللي جبته معايا من الجزائر تاع الاي 7. وبيان سور في ثلاثه مازالوا عندي. فوالا
عندكم هذه ماشين تاع الحفافه جيتها كي غير. عندي وحده تاع جبتها ديجا من فرنسا من قبل فيليبس. وعندكم هذه تاني تاع الشعر مالغري دوك ما يوتيليزيتهاش، قلت اونكا نحب نتعلم نحفف روحي. وهذا هو الباط تاع هذيك الكاسك اللي شفتوه قبيله تاع تومي هيلفيغر. هذا شريته فريمون في بروموسيون، خاوتي سقام لي رخيص خلاص في تورونتو، شريته من الوتلات تاع تورونتو. تحت واش كاين؟ من تحت كاين تو سكي جو برو. اول حاجه كاين الجو برو تاعي لا 8 بلاك اللي نصور بها لا بلوبار دي فلوغ تاعي انايا. وهذه الباطه تاعها فيها الكونترا وفيها الحوايج نحتاجهم تاعها بعد. فوالا هنا كاين ديسك دور اكسترن تاعها اللي نخبي فيه حوايج، هذا سي 2 تيرا. من هيها تاني كاين كالكو تروك اللي كنوتيليزيو فيها نغطي بهم الفريم يدو. هنا الحوايج اللي فريمون نوتيليزيهم اون كا فواياج ولا مع الجو برو. واش كاين؟ كاين هذه تاع الماء اون كنحبها تصورني وهي باش ما تغرقش لتحت خلاص. كاين هذه باش نفيكسيها في الطوموبيل. كاين هذه باش نلبسها بس هكذا كوم جيلي ولا نحطها هي نعلقها هنايا. كاين هذه بوشيت باش نخبيها فيها. وكاينه وحده خلاف راهي في الطوموبيل اللي نعلقها في راسي اون كنت في بيسكليت ولا اون كنت نمشي ولا نجري نصور بها. فوالا بالنسبه للطابل لهنا جوست ديريير تيلي حط هذه نتوزيها طرو. بزاف صحابي قالوا لي تعجبنا الريحه تاع لا شومبر تاعك فريزو اكزاكتومون. هذه مون لايت بريز اللي تجي هكذا فريمون الريحه تاعها باهيه، جايه خفيفه ماشي ديك الثقيله. فوالا الشومبر تاعي طلع على البالكون دوزيام تاع الدار، البالكون كبير هذاك اللي هضرنا فيه الفطور تاع يوم عرفه. البالكون هذا على وهي يطل جيست على ستريت، فيه منا قدامه شجر، منا هو البالكون، منا لا طابل الحين نديروها. فوالا بيان سور كي كنت حط فيها هنايا الكليماتيزور اون جينيرال في كندا كامل يحطوا لي كليماتيزور هنا في الثقه ويقفلوا عليهم. دوكا سي بون بدا يبرد الحال دونك نحينا الكليماتيزور ورجعت الثقه كيما الاخر. هذه اللي نهار شريتها منين شريت السرير بعد الريدو هذا. فوالا التوسي تاعو جاي خشين او ميم طون في الصيف ما يقارديش سخانه وفي الشتاء يحكمش البرد. فوالا دركا نرجعوا لي بلاكار. دونك البلاكار الاول واش فيه؟ دونك اول حاجه تلقاو فيه الكارطابل تاعي تاع القرايه وتاع لونطرينمون. من تحت الصبابط اللي مش قاعدين نوتيليزي فيهم بور لو مومون، الاخرين راهم في البورت شوسير. دونك عندكم لهنا هذا بيربري، هذا من فرنسا. المهم هذا صباط كلاسيك تاع لي كوستيم. هنايا الصبابط راهم بيان سور نضاف وراهم اون ديغراداسيون بار سيزون. دونك نبداو لهنا هذاك اللي نلبسوه فريمون في الشتاء، هذا نورث فيس. بعد يجي هذا تيمبرلاند، هادو اللي يجيو هذا مونطو هذا دومي مونطو. ومن بعد يجي هذا بعد هنا لي كونفيرس، هادو لي موكاسين تاع الصيف. وهادو اللي شريتهم كي غير من اوربان بلانيت الاخر الابيض اللي قاعد نوتيليزي فيه او برا. هادي موكاسين. منا عندكم الحوايج هذه كيما هذه ريحه جوست باش ما تديرش ريحه في البلاكار تابسورب الريحه. منا لي شار تاعي لي كاشكويتو، هذه باش تاع صبابط. وبيان سور ما بين الصبابط حاطين هذه الاخطار يديروها الجزائريين كامل الكافور ولا مش بتاعتو باش ما يديرش ريحه في الصبابط. منا لي سوفيتمون عندكم الاخرين دي شونج بوب، ها السوكه تاع سبونج بوب شفتوا ليها سبونج بوب. المهم من عندكم لي بونطالون جين هادو كامل جين. وعندكم لي كومبا. منا تريكوات تاع الصيف ومنا شورطات تاع الصيف. منا تريكوات تاع الشتاء جبل. ومن فوقا القمصان اللي عندي اللي نلبسهم في العيد ولا في الجمعه ولا حوس نزيد فيه لهنايا طاجيرات خلاف ولا ما تدريش واش نحط فيهم حوايج خلاف. دونك هذا البلاكار الاول. ما بيناتهم كاين هذا الشوفاج سونتراليزي، سي بور سا تلقاوني ما نوتيليزيش بزاف الليكوات وزوار. ومن هيها كاين هاو يجي هو لهنا تحت الاخر اللي يسخن البيت. دونك دوزيام بلاكار واش فيه؟ حاط فيه الحوايج الخشان خلاص اللي هما لي فيست اي تو. دونك نبداو باكبر فيستا، من بعد اللي قل منها شويه، من بعد اللي لبستها بزاف في لي فلوغ اللي فاتوا. الخضره هذه اللي كان شريتها من فيلاج دي فالور. من بعد لي فيست تاعي اللي جبتهم معايا من الجزائر. عندكم هادو اللي يجيو سكاي. ومن بعد يجي هادو لي سويت. فوالا هادي وهادي وهادي وهادي. فوالا منا لي شوميزي. فوالا مازال باش نزيد نبلاصي الاخرين من الهيتا. من تحت واش حين تلقاو استنزو هادو باش يبانو لكم الكتابات اللي مش قاعدين نوتيليزي فيهم ولا اللي خلص منهم القرايه. والكتابات الثاني تاعي تاع الجزائر تاع الانفورماتيك. من عندكم هذا البروتين اللي قاعد نوتيليزي فيه، كنت نعثر لكم ديجا في ستوري. من عندكم الساك تاعي تاع سكيب راني نوتيليزي مخبي فيه حوايج ما نحتاجهمش. فوالا من عندكم الزاوره تاعي والكوا تاعي اللي عطاتهم لي الوالده اللي جيت من الجزائر. فوالا هم لهنايا هنا هذوك المخاد اللي بقاو من اللي هذاك من الغلاف تاع الفراش. منا الكابا تاعي من الهيتا تاني كاين كابا دوزيام الكبيره. هذه اللي هنا مخده شريتها من فيلاج دي فالور ما يوتيليزيتهاش. المخده هذه شفتها في الانستغرام قال لك
مخده كي تكون ناقص حنانه فوالا هاي ترقد منها تحضرها منه فوالا. انا اختار ماك شويه نتكعون بزاف في الليل كي نرقد نحضر المخده ولا نرقد في المخده ونحضر الدوزيام فوالا. دونك هذا بلاكار دوزيام. دونك لام لي بزاف حوايج ومازال ثاني فوقها فيه طاجيرات بزاف. فوالا كان هذا هو الفلوق تاع اليوم. جيسبر كو عجبتكم التحويسه. ما تنساوش خليو لي بيان سور رايكم في التعليقات. رايكم يهمني، حاب نشوف رايكم اكزاكت سورتو في هذا لا فيديو شحال تهضروا لي. فوالا نتلاقاو في فلوق خفيف ان شاء الله. لكن مش مشترك بالقناه اشترك يا سي محمد، راه دار دارك. ما تنساش تشعل هذاك الجرس ودير اي حاجه تعجبك، صوني طبطب كيما تحب. فوالا تهلاو لي في روحكم. السلام عليكم.